السلام عليكم، اهلا وسهلا الاخوة والاخوات، حياكم الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا في الاول هنا، مرحبا بكم في منصة خدم لي، اكتشف افضل منصة الخدمات بالمغرب. بالنسبة لهذه المنصة هذه، فجات الفكرة ديالها هي الحاجة كما كنقولوا ام الاختراع. ففي واحد النهار انني كان بغيت عندي مصبنه يعني ضاعت، وكنقلب على شي حرفي وشي نمره ديال شي واحد اللي كيعرف، وهذا ما لقيتش صراحه. وجاتني هذه الفكرة هذه انني باش ندير هذه المنصة هذه باش نساعد بها الناس اللي هما حتى هما اللي كيوقعوا لهم بحالي، كذلك نساعدوا حتى الحرفيين باش انهم يلقاو فرص ديال العمل، يعني بحسب المصداقية ديالهم والخدمة ديالهم، من خلال التعاليق ديال الناس والتقييمات ديالهم. يعني اي واحد وضع شي تقييم راه كيبقى على الرقبة ديالو بحال شي شهاده كتبقى له يعني راسخه. وبالنسبة لهذا ال site راه فيه بزاف الخدمات. الخدمة الاساسية هي خدمة الحرفيين، زائد خدمة أخرى اللي هي عندنا ركن الوسيط، يعني عندك شي حساب بغيت تبيعو، مثلا شي Google Play، شي في صفحة الفيسبوك، المهم شي حاجة الحسابات الإلكترونية بحال هكا. ندير واحد الإطلالة عاد نرجعوا لهذا. هاد الإطلالة بالنسبة كما كتشوفوا هنا، فراه ممكن انك تحط يعني كنسميوها الحسابات ديالك الالكترونية للبيع بطريقة اما بالوساطه ديال المنصة ولا كتبيع وتشري راسك وصافي. هنا كاين مثلا صفحة فيسبوك، هي فيسبوك نسائيه، بيع صفحة الفيسبوك الى غير ذلك. هنا وكتحط الاثمنه وكتجي لهذا المكان وكدير هنا اضافه. بغيتي تضيف شي هذا خصك دير هكا اضافات، وهنا لابد خصك تسجل باش ان يمكن لك تضيف، يعني تضيف يعني حساب الكتروني للبيع. هنا كنرجعوا وكنشوفوا شي مثال ديال مثلا هذه التفاصيل، بحال مثلا هاد ال site هذا حطوا مولاه للبيع. ها انتم هكا، وكت هنا المعاينه، بغيت تمشي تدير المعاينة ديال داك ال site كدير المعاينه، بغيت تواصل مع صاحب الحساب هو هذا، بغيت صاحب الحساب اتصل به، بغيت حتى بالنسبة ل يعني الوسيط. وهنا راه كاتبين هنا شروط الخدمة بأنه المنصة لا تتحمل أي يعني معاملة خارج الوساطة ديال المنصة، وأي حاجة تمات خارجها راه ما كتحملش المسؤولية ديالها، راه كاينة في هذه البلاصة هذه. غادي نرجعوا نعاود نرجعوا لهذه عاود فين كنا. نعم، عفوا، غادي نعاود نرجعوا للصفحه الاولى فين كنا، اعتقد هي هذه. نشوف نرجعوا لها باش نمشيو نرجعوا عاود. ها حنا رجعنا عاود لهذه، هي كما كتشوفوا رجعنا للصفحه الاولى، هي الاولى هي هذه. نعاود نمشيو مباشرة لركن مستقل، هي هذه ركن مستقل. عندنا هاد الركن خاص ب يعني الخدمات الالكترونية. بغيت تصاوب شي site مثلا، راه المنصة كتوفر لك اي site اللي بغيتي راه كاين. تصميم موقع سياحي، تصميم موقع وكالة كرا السيارات، تصميم موقع الشقق المفروشه، تصميم موقع بالنسبة للخيام المفروشه bivouac مثلا، باللغة الفرنسيه، العربيه، اللي بغيتي. المهم يعني راه الاشارة ممكن تواصل هنا، ممكن تدخل مباشرة وغادي تكليكي على هذه البلاصة هذه وغادي يبان لك التفاصيل ديال هذه بحال هكا. ها انتما الثمن ديالو، الاثمنه، كلشي، الصور ديال هادو هكا. بغيتي دير المعاينة راه ممكن، ها الاثمنه، ها الحجز الى غير ذلك، يعني المسائل كلها ها انتما كما كتشوفوا الامور فهي بسيطة. نمشيو لهذا الركن اللي هو مهم كذلك حتى هو لا يقل اهمية، هو ركن ديال الوثائق، وثيقة. عندنا بالمجان، هنا كتستافدوا من الوثائق بالمجان. هنا الوثائق مثلا وكالة إدارية، موافقة الأم، شهادة اعتراف بدين، شهادة بالشراء. المهم هاد الوثائق كيحتاجها الإنسان في المعاملات الإدارية ديالو راه كاينة في هاد ال site. عندنا مثلا هكا، مثلا هادو التحميلات، هادو هما اللي داروا التحميل ديال هاد الوثائق هادو. يعني الأمور فهي بسيطة جدا. ثم غادي نرجعوا مباشرة، غادي نرجعوا لهذا. هذا هو الفكرة علاش ندار ال site. عندنا ركن الحرفيين. ركن الحرفيين كما كتشوفوه هو هكا كيكون، عندنا الجهات كاملين وعندنا كذلك المدن كاملين ديال البلاد حسب الجهة. هادو هما الحرفيين اللي هما، وكاين التعليقات ديال الناس. نديرو شي مثال، كنكليكو مثلا على خالد مثلا، كندخلو كنلقاو هنا: لا تتردد في التواصل مع الحرفي للحصول على افضل الخدمات بعد انتهاء، يمكنك ترك تعليق. او هنا هادي ممكن تحيد هادي هكا، وكتنزل الاسفل هنا وكتلقى المعلومات ديالو. ها هو، ها البلاصة مثلا وبدا تعريفية ما كتبهاش، ما بانتش هنا. كذلك معرض الصور ما ضافهمش، وكذلك هنا ها هما التعليقات ديال الناس. نشوف شي واحد اللي دار الصور، اللي دار مثلا الصور، غادي نشوفو مثلا، شوفو شي واحد هنا. عندنا هنا مثلا، نشوفو هذا، ها هو هذا دار الصور مزيان. نفس الشيء، مرحبا بكم في صفحة البستاني، محمد البستاني، هنا معلم بستاني إلى غير ذلك. هنبدأ، ها الصور ديالو. ها بالنسبة لهذا تابع، ما دارش متابعة بالنسبة للصفحة، ما ضافهمش بالنسبة لهادو. وكذلك التعليقات، ما عندوش شي تعليق او لا شي الى غير ذلك. يعني هذا بالنسبة لهذا الموقع، هذا موقع يعني موقع خدمة لي حرفة. غادي نحاولوا نشرحوا ان شاء الله كل موقع على حدة في الحلقات الجاية. فالى اللقاء ايها الاعزاء.